صرتي كل الخير. يلا يلا لخاطري. شنو يا معود؟ يلا. راح اروح للاسواق اجيب نساتي للديمه. عفية بالشطورة، إذا نجحتي أجيب لك ايفون جديد. دزيت أمك تجيب لك نساتل من ذن تحبين. امشي وياي للغرفة، تلكي لي ظهري. ما اريد. يلا امشي. ما اريد. يلا امشي. ما امشي لا أريد. تخافين، امشي. ما شش، لا تصيحين. اريد. امشي وياي. ما اريد. لا تخافين، أجيب لك ايفون جديد. ما اريد. تحبين؟ امشي امشي. ما اريد. حبيبتي لا حبيبتي، يلا تعالي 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 تعالي. ما اريد. تعالي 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 فوق. تعالي تعالي امشي وياي. ما. امشي وياي، امشي امشي حبيبتي. لا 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 لا. امدحوه. امشي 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 حبيبتي، لا تخافين. ما اريد. ايش لا تخافين، تعالي تعالي تعالي. ما اريد. عوفني. ما اريد. عوفني. هاي ايش تسوي انت؟ منو انت وش دخلك ببيتي؟ انت ما جاوبتني. هاي ايش تسوي انت؟ اطلع منا، لا هسه خابر الشرطة. وشو تقولهم؟ دا اغتصب هاي الطفلة المتبنيها؟ انت ايش تسوي؟ بنية ومتبنيها ودا الشاقة وياها. ما قلت لي انت منو؟ وطن. انت ايش رايد؟ قاعد تصور بيه؟ تريد تبتزني مثلا؟ روح ارقع راسك بمليون حايط. انا كل شيء ما اريد منك، بس عندي 3 اسئلة اريد اجابة عليها. وشنو الاسئلة بالله؟ الاسئلة مو لك، لهاي الطفلة. عمو حبيبتي، تريدين تبقين بهذا البيت؟ لو تجين وياي اوديك المكان. تعاي، وين رايحة؟ تعاي تعاي ديمة. عمو حبيبتي، هذا الرجال هو ومرته راح يروحون للسجن فترة طويلة على اللي سووه بيك. انت موافقة؟ السؤال الثالث حبيبتي، هذا الرجال راح يأذيه كلش هواية، تريدين تشوفين لو تنتظرين برا؟ ايش راح تسوي؟ اطلع منها، ايش راح تسوي؟ عوفني، ايش رايد انت؟ عوفني.